اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد السرمد حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأمد، كما ينبغي لك أن تحمد. لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بأن بلغتنا رمضان. نحمدك بمحامدك كلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم وكما بلغتنا أول هذا الشهر، اللهم فبلغنا آخره وأنت راض عنا، وأعنا فيه على الصيام والقيام، واكتبنا في من يوفق لصيامه وقيامه وقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأهله علينا بلا وباء ولا بلاء برحمتك يا رب الأرض والسماء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا إلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن الفقراء بين يديك، نحن المقرون المعترفون بذنوبنا، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. ها نحن ببابك واقفون، ولعفوك مؤملون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون. هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، وهذه أيدينا لم ترفع لغيرك، وهذه جباهنا لم تسجد لسواك. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار، أن تعتق رقابنا من النار، ورقاب والدينا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وعلمائنا وقادتنا والمؤمنين على دعائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
لا إله إلا الله الأول الآخر الباطن الظاهر. سبحانك يا ربنا أنت على كل شيء قادر وفوق العباد قاهر، تعلم ما في الضمائر وما تخفيه السرائر. يا فارج الكربات يا فارج الكربات ويا منعما على عباده في الشدة والرخاء، نسألك ونحمدك يا ربنا على النعمة، ونحمدك يا ربنا على العطاء، ونحمدك يا ربنا أن جمعتنا بعد انحسار الوباء. اللهم فاحفظنا من كل شر وبلاء، واجعل حياتنا حياة جميلة لا شقاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وأصلح أولادنا. اللهم احفظ جنودنا ورجال أمننا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك وأيده بتأييدك، وفقه ولي عهده لكل ما تحب وترضى ولكل ما فيه صلاح للبلاد والعباد، واجزهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. إلهنا يا من يعلم ضمائر الصامتين ويا من يملك حوائج السائلين، حقق آمالنا وأجب دعواتنا وما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك فابتدئنا، وما لم تبلغه مسألتنا من خيري الدنيا والآخرة فبلغنا إياه. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك ومعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين.